طبعا اجيتكم معلومة كلش مهمة. هسه هاي نعرف احنا هاي الفلكه، هاي متفقين عليها، هاي العشق مال العراقيين. بس اجيتكم بشيء مهم جدا. هذا المنظر وهذا الامام. بعد هاي الفلكه مال شارع طبرسي كلكم تعرفونها. المهم اليوم جيت يعني بشيء صدمة، مجرد نصيحة للكل. احنا هسه بشهر العاشر، يوم 22/10/2025. احنا اجلنا روحاتنا كلها، قلنا بشهر العاشر على شنو؟ انه دوام ونلقى ايران ماكو زحمة، فارغة. بس العجب كل العجب شنو؟ طلعت يعني مفاجاة، ازدحام بس مو بالعقل. هسه ازدحام على ازدحام يختلف، بس هاي ازدحامها كلش مو بالعقل. فحبيت انه انصحكم قضية الشهر العاشر شوفوا لها حل. اي بعد ما ادري انكشفت بالقرآن وحق الله وكتبه ورسله، يعني شيء مبالغ. انا هذا مكاني، هذا شارع طبرسي، هاي تدخل بهذا الفرع، هاي هو هذا مال ربعنا العراقيين كلها، هذا كلها تروح له، هذا الشارع المفضل مالنا. تعرفون هذا بريد ما اعرف شنو الركن. ايه المهم يعني ما اعرف هسه بعد واحد يحدد يا شهر، اذا هو هذا الشهر ما حد متوقع يوصل لهيج احد. شنو السالفة والله ما اعرف بالله. وهسه انا بايران بس الزحمة ما تنوصف، بالامام خارج الامام، وهم بالازدحام بعد هم فرصتهم. فحبيت انه انوه واعطيكم خبر وانا بخدمتكم. لا تنسون المقطع يفيدكم. هاي الفلكه مال العشق مال الشعب العراقي، طبعا العراق قافل على الفلكه مال شارع طبرسي. ف اريد دعمكم ونزلوا المقطع وان شاء الله ما نقصر وياكم.